فادي رفيقي، قضينا مرحلة معينة سوا طويلة، يعني انه كانت العلاقة كثير منيحة بين الشباب بين بعضهم من الجهتين، يعني لحد ما صار شيء معين على الارض ما بقدر احكي عنه هون، يلي فجأة تطورت القصص لخلاف ولقواص، بس ما كان حدا برأيي من الطرفين جاهز انه توصل لهون. شو هو اللي صار على الارض اليوم؟ كل العالم عم تسأل شو اللي صار واللي خلى انه يروح قتيلين اليوم. انت صحفية وبتبرحشي مثل ما بعرفك، قادرة تعرفي، بس مش انا اللي بقول. يعني صار شيء معين خلال هالمضايقة بوجه بعضهم يلي كانت عم تصير بطريقة كتير مرتبة، يعني تعليمات من هون ومن هون، هون ما كان في تعليمات، بس تعليمات من هونيك على ما يبدو كانت على الترويق وعلى كذا. صار شيء معين فجأة.